الموارد البشريه ليست من اختصاص الجمعيات ولا الجماعات القرويه، فهي من اختصاص الوزاره. الوزاره هي اللي تتوفر الموارد البشريه. تدريس اللغه الامازيغيه لا دخل للجمعيات في الأمر، فهي موجوده من بين المواد الاساسيه المدرسه في المدرسه. وهنا تنشوف بان الجماعه اغفلت من خلال ما سمعت، اغفلت التعليم الابتدائي، تركيز على التعليم الاعدادي متناسيه او مستصغره او ما سايقيناش كاع نقولها في الدارجه، ما سايقيناش كاع اكبر. حتى واحد عمرو سولنا شنو خاصكم ولا كذا. واليوم تنشوف انكم تستدعيونا باش ما نديروا تقارير ومحاضر ونرفعوا الى المسؤولين نحيروا على وراء. ولكن التساؤل اللي عندي انا اليوم، واش كاين شي برنامج ولا كاين شي ميزانيه هيئتوا شي حاجه باش غادي نعطيوكم حنا شنو هي الاكراهات وشنو هي المسائل اللي عندنا خاصه، ماشي غنكتبوها في الورق فقط. نقول لكم الساده التحقت بفرعيه في الجبل، ما كاينش مرحاض، راجلها مشى قلب لها صاوب لها مرحاض، مرتو باش غتمشي عندنا فرعيه تيجيرون عندنا في ابو عجاجن. الاساتذه يبغيو يمشيو للمرافق الصحيه ما تيقدرش انه الاستاذ ولو كانت الاستاذه غادي يمشي 8 الصباح حتى وموجود في وسط الدوار. الدراري ما عندهمش، الوزاره تسلم لنا الكتب المدرسيه 30% و70% في باقيه. اين هي جمعيه المجتمع المدني؟ اين هي جمعيه الاباء؟ اين هي جمعيه الجامعه المحليه؟ حتى واحد ما شفناه تيتحرك. غير حنا تتلاقاو دوك الناس تتهمونا تيقول لك راه الوزاره سقطت ما عطيتوناش. واش كاين دابا شي حاجه حاليا؟ واش كاين شي ميزانيه ولا كاين شي برنامج ولا كاين شي حاجه ولا جبتوا لنا توصيات درتوها؟ حنا غادي نناقشوا معكم في التوصيات. بالنسبه لهذا اللقاء المنعقد اليوم، كان واحد اللقاء قبل، ذاك اللقاء شنو درنا نديرو لجنه مشتركه جبنا فيه الجماعه والجمعيات، وباش نكبروا هذه اللجنه المختلطه باش نكبروها باش تكون مقاربه تشاركيه تامه، استدعيناهم كرؤساء المؤسسات التعليميه. حنا باش نعرفوا وشنو خص داخل المؤسسه وداخل الاخر، تيكون عندنا رئيس جمعيه عضو في مجلس التدبير. انا جميع المؤسسات اللي عندهم عضو في مجلس التدبير عرفنا المسائل اللي خصهم، كاين المساعدات غادي تكون اللي نقدوا عليها سواء شخصيا او المهم مسائل الدعم بالنسبه للكتب بالنسبه للمسائل. حنا بغينا نكونوا اسره واحده. المنظومه التربويه فيها المدرسه، المتمدرس، المدرس، الاداره، هادو وجمعيات الاباء، هادو غادي يكونوا جمعيه الجماعات المحليه. هذا الشيء اللي جا في الخطاب الملكي. الخطاب الملكي قال بان المدرسه المغربيه العموميه خص تكون في اللب من الاولويات ديال الجميع. كل شيء انشر. حنا ما جيناش هنا جبهه ضد جبهه، حنا جينا تكامل، الواحد يكمل بعض. الاسره واللي تيعاني راه الاستاذ اذا عانى ما غاديش يعطي ولادنا. الاستاذ فوقاش يعطي اي واحد خدمته تيكون مرتاح. اول حاجه حنا ملي تنهضروا على الاساتذه تنهضروا عليهم بالخير، ماشي حتى شي حاجه. ملي نمشيو نديروا شكايه للنائب ولا السيد المدير تنسولوا الاستفسار راه كاين غير. دونك السيد المدير كيدير المسائل ديالو والاداره دير المسائل ديالها، ما حق حتى شي واحد. حنا ملي تنهضروا بالنسبه للجنه، بالنسبه لنا حنا اذا كنا نخدموا بمقاربه تشاركيه نخدموا واحد يكمل الاخر. اما اداريا ما تيدخل حتى شي، ما عند حتى واحد شي حاجه يدخل اداريا بالنسبه لمدير المؤسسه، خاص مدير المؤسسه عنده المسائل ديالو خاصه. حنا اللي بغينا نخدموا نشاركوا، لان باش داك التلميذ وداك الاستاذ بالنسبه للاكراهات اللي شي كان بزاف. انا بعد واحد الحاجه اللي عند الساده المدراء تنتاسف الاداره هي تعطيه فرعيه 7 كيلومترات 10 كيلومترات، ما كاينش المسالك اللي غادي يمشي المدير يمشي للفرعيه. كيفاش هذا المدير غادي يراقب؟ كيفاش غادي يكون هذا التجويد اللي بغينا التجويد التعليمي؟
ماذا بغينا نديرو؟ نقصوا ما امكن نديروا التدخلات ديالنا، نقصوا ولو حد ادنى من هذه المشاكل اللي كاينه. توفير الاساتذه، تفعيل مجالس التدبير، توفير النقل بانواعه، مشكله الاقتضاب او الاكتظاظ، احداث مع التكوين المهني، توفير الامن، توفير الوجبات الغذائيه او الغدائيه وتخصيص المنح، توفير الامن بابواب الثانويات غافلين الابتدائيات، جمع المعلومات تخص الوحدات والسكنيات المدرسيه، تشخيص الواقع العملي، استبدال المفكك بالصلب، وما سياتي اعرس بكثير. كلمات وعناوين جد شائكه. لا اريد تكرار او اجترار ما قلته في الاجتماعات السابقه، ورئيس الجماعه يشهد على ذلك والاخوان اللي كانوا يحضرون هنا. كنت دائما اتكلم في مسائل تربويه تعليميه محضه، من ناحيه توفير الاساتذه، مشكل الاقتضاب، توفير السكنيات والوحدات والحجرات المدرسيه. ودائما كنا نتلقى وعود، لكن لا زالت لحد الان طارئه. سأتناول بالضبط مشكل جمع المعلومات تخص الوحدات والسكنيات المدرسية، وقد سبق وأن تقدمت للسيد الرئيس بملتمس في اجتماع رسمي لدورتين، ووعدني السيد الرئيس وهو يشهد على ذلك بأنه سيولي اهتماما بالغا لمجموعة مدارس عبد الرحمن الثاقب، ولا زلت أنتظر. بالنسبة للأساتذة أقولها على نية الأساتذة دال على أنهم هذا الشيء تحقوا ما دام أن الوضع لا زال قائما. هي كلمة ختامية أنا باش نوضح، ولكن ما دام أن الأمر غير وارد نقوم من هذه الفكرة وسوف أنزع عني المسؤولية. بالنسبة للمشاكل اللي تتخطط فيها المهدي بن زمرت، راه غادي تعاود لا قدر الله الله يستر المأساة اللي وقعت في غزوان. نعم راه عندنا تما حجرات، ربما الاخوان اللي تينتميو لسميتو ربما قراو فيهم تينتميو لنفس الحقبه الزمنيه اللي الحجره اللي سقطت في بويا الرياح، نفس الحقبه الزمنيه راهم آيلين للسقوط بعد طاح الفوق بلافون ديالهم، بالاضافه الى السور الخلفي للمؤسسه راه مايل ولديها. تنخافوا لا حنا الصفقه الاخرى، حنا دابا تنعود التلاميذ ما يوصلوش، درت المراسله الاولى للنيابه، درت التذكير ولا من يجي. بالنسبه للفرعيات التي بمجرد ما مشاو الاساتذه والعطله الصيفيه اذا بنا نفاجأ ببناء مصلى في محيط المؤسسه. المصلى تتبنى في محيط المؤسسه. اللي وصلني الخبر باغت سميتو بالمجيء ديالي الى الفرعيه تلقى المصلى دار نهار الصبح. خبرنا السيد النائب، ربما مؤخرا لكم مراسله باش يجب سميتو ازاله ما تم بناؤه في تلك السنه. ومن هنايا غادي اوهب بكم وبهذا الجمع الكريم باش نتصرفوا بواحد الصفه مستعجله باش نحيدوا داك الشيء المحيط الاساسي، لان هادشي تيشتع الناس عاوتاني يقوموا به والترامي على التراب ديال المؤسسات والمحيط ديال المؤسسات. ولكن اللي كنفاجئوا بانه واحد المجموعه ديال التلاميذ واخدين كتب جداد، باش هو الفريق لابس سوازفيك زوينه جديده وعاطين ليه كتب مزيانه. كاين واحد ثاني عاود اللي لابس حتى هو باغي يدخل المدرسه وعاطين ليه واحد المجموعه ديال الكتب ما فيها ما يتشاف، ما يقدرش يشوف فيهم في الدار، يعني كيخوفوا داك الكتب. شي مشطب، شي كاتبين فيه شي صور ماشي هادو شي كلمات ساقطه. يعني هاد الظاهره ديال الدعم ديال المدرسه كما قال الاخوان يخص اعاده النظر. وكاين ثاني عاود واحد المشكل كديروا النيابه على اساس انه كاين معلمين كيدخل عندك كيجي كيوقع
الحضور ديالو، وفي التالي واحد 15 يوم كيديو، وهو محسوب على المؤسسات ديال المدن والمعارف. تيجي نعم سيدي تيجلس تيدخل يسير التوقيع ديالو انه راه مثلا واحد 15 يوم كنسيبو في وزاره الثقافه. مشى الساده المديرين، واش جات لكم شي لجنه اخلاليه؟ ما جات حتى شي حاجه. انا نبلغوا السيد عامل انه ما كاين حتى شي لجنه. عندنا تنعاود حيف على المنطقه ديالنا. بن الشتاء عندها 25 دائره، عندها 4 ديال الطوبيسات. إحسانا عندهم 16 دائرة، عندهم 16 طوبيس. شوف احنا عندنا ما كاينش حتى إلا قلنا واقفين شي حاجة يعطيونا غير الحق ديال المرأة، النص. احنا ما عندنا حتى الثمن. يعني علاش واش نصيفها باش تبني مغادرة هي 16 وحنا نديو 4؟ كيف يعقل جمع فرعية بوعجاج وهي في التراب جماعة لا تتوفر لا على ماء، لا على كهرباء، لا على طريق، لا على مرافق صحية. كيف يمكن لها المؤسسة أن تعمل؟ حتى السكان بدأوا يهجرون. فلحد الآن سجل عندي تلميذ واحد في القسم الأول. هذا يجب عن ماذا؟ سابقا كان يسجل أزيد من 20 تلميذ. كانت المؤسسة ودرس فيها مجموعة من الأساتذة يذكرون المنطقة ذكريات يعني خالدة عندما كانت توفر الكهرباء في جامعة، ولكن قبل 21 ومازال المؤسسة لا توفر على كهرباء. هذه غريبة من الغرائب. الماء التلاميذ لحد الآن يزورهم ولو قطرة ماء يجدونها، إلا الإنسان التلميذ كيجي معاه واحد القنية بحال هذه، والأستاذ مسكين يوميا كيطلع حتى هو بقى عند سيدي حازم، والمبيته أين؟ ذهابا وإيابا راجلا يوميا من المركزية عندي، وسلمته سكني الوظيفي الخاص كيسكنوا فيه، ويوميا 4 كيلومترات كاين راجلا كيمشي مع الصباح ويرجع مع العشية يوميا على هذه الحالة. حتى عندهم بعض الأحذية خاصة فصل الشتاء. أيضا المؤسسة عندي لحد الآن الأستاذات راهم كيكونوا في الأقسام، إلا وحدة اللي لقينا واحد السكن، أما الآخرين فناشدوني باش نخصصهم واحد القسم باش يبقاو يباتوا فيه. كيف يعقل أستاذة جاية خريجة تكون المعلمين جاية مسكينة بغات تبات في القسم؟ شكون اللي يوفر هذا الأمر؟ كذا الفابريكي ما عنده حتى شيء. انا اعتبرت دابا كتنا بيتي يوميا تويمه حتى لا كتكري السياره جوج ديالهم كيكريو السياره 12000 يوميا كيديهم و12 باش يرجعهم. كنشوفوا الجماعات ممكن نخسروا كل سنه واحد النصيب منها باش نوفروا واحد السكن وظيفي. انا كنهضر على تيفودا وكيف الدنيا وتشرمه. نجاوب على السيد المدير. كاجي كلمه عنده الحق اللي كيقولوا ما كاينش الرئيس ديال جمعيه الاباء، ما كاينش السكان، ما كاينش هذه. الحقيقه كاين الرئيس جمعيه الاباء، كاين وكاين النائب ديالو، وكاين جوج د الممثلين ديال المنطقه، واحده من تشرانه وواحده ديال من تيفودا. من كيف والمشاكل ديالهم لو كان وقفوا على ديك المدارس ما كانوصلوش على ديك الطريقه اللي هذيك الفشل اللي داروا دابا، هذا المشكل اللي وقع له دابا. اليوم كان جايين شي 30 واحد من كيف الدنيا على حسب المدرسه اللي عندهم دابا، حتى المعلمين جاوا معاهم. كاين السكنه ديال المعلمين راه تهدمت، وكان واحد القسم عاوتاني راه على السطح ديالو، حتى الاخر مرحبا. طيب مرحبا ها نظام الوقت اللي قال خو ما تسمد ونزاد وسمير
نقول فهمت شنو هو ورد وفاش تسكن باش غا المدرسه تسقى في النقطه تسقى في كساس هذا المشكل. انا ظني خصنا اللجنه غنغنها النظام من الشبكه ولا خصنا ما نديرش المجهود. انا مستعجل انا اما غنحمها انا في الشنق خصنا في الشمرات ولا من زعما ما نحم وكل مشكله غير مشكل يبغى هذيك في الدنيا.